السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم الكل، كيما راكم؟ زول فلا، وان شاء الله راكم بخير. نولي لكم juste pour donner des informations فيما يخص المشروع اللي بديناه واللي بدينا فيه. D'abord بالنسبة لقضية Hip Hop Mag، voilà، l'émission متواصلة ان شاء الله. السمانة الجاية بإذن الله كي نجي من تونس، كما قلت لكم، ورا l'émission تاع نسمة رايحين ناتاكيو ال tournage مع les groupes اللي كونتاكتيناهم ان شاء الله، به الحصة كما قلنا تستمر. السبت اللي فاتت ما لعبتش parce que الجزائر كما عم بالكم كانت في حداد، en deuil، donc les émissions كل حبسوا. Donc اللي كانت حتفوت السبت هذا راح تفوت donc السبت الجاي ان شاء الله. Émission مليحة فيها des découvertes bien. Donc وحنا نكملوا مشوار تاعنا la semaine prochaine ان شاء الله des lives جدد، des reportages جدد ان شاء الله كالعاده. Mais باش تكونوا متهنيين، l'émission مازالت ماشية الحمد لله. On a trouvé une autre salle خير من هذيك الحمد لله، un peu plus cher، mais beaucoup plus cher، بصح خير الحمد لله. L'essentiel انه ال projet بركة يكمل. وانا après la vidéo اللي درناها مرة الاخرى، y a eu beaucoup de gens اللي بعثوا لي ارائهم واقتراحاتهم وكلش. واحد الاقتراح بعثه لي جماعة صوت كرو اللي نسلموا عليهم، اللي معانا في la compile ان شاء الله. قال لك لطفي، وعلاه ما نديروش une caisse نلموا فيها الصوارد وكل خطره نفينونسيو un groupe؟ قال واش انت vas-y خرج الالبوم تاعك ودير la promo، وبعديك لموا الصوارد، وانت زيد دير la promo، وانت زيد نديروا لك كليب، وانت نديروا لك حاجة روعه. عم بالك انا قادر نبروبوزي لك خير la caisse، ما كان لها نلمو، انا من عندي فينونسيهم مش المشكل. بصح المشكلة تاعنا كيما عم بالكم العقليات، عندنا مشكل في العقل. Tant que العقليات والقلوب ما تصفاتش، وتعرفها لازم خاوه في خاوه، لازم نفهموا باللي ديك l'esprit du groupe، كيما نقول l'esprit تاع الجماعه، تاع معليش اليوم هذا، غدوه هذا، غير غدوه هذا، ما طلعتش انا معليش، l'essentiel الاخر يطلع، ونهار اخر الاخر يطلع. L'esprit فهمت، كي تربح تربح l'équipe كاملة. Mais فكرة ملاحة، بصح malheureusement c'est pour ça لازمتنا un travail en amont، كيما نقول travail de fond. لازمتنا نبداو القلوب يا جماعه، هذه هي، لازم تتصفى القلوب باي طريقه، مهما كانت في ال domaine تاع الراب ولا في ال domaine باه تنحي la violence في الستاد، ولا باه تنحي التاخي بين الجزائريين ولا بين المغاربة ولا، لازم القلوب تتصفى. هذا هو ال travail de base. ما تصلحش شي، ما يصلح مشروع، ما يصلح كل ما تتصفاش القلوب. راك تشوفوا بلادنا مخروبه، وعلاه؟ Pourtant كاين السوارد، كاين بترول، كاين الغاز، parce que القلوب مش صافيه. اللي يحكم منصب يخمم غير على نفسه هو بركة ولا على جماعته، ما كانش l'esprit هذاك تاع نطلعوا كل هذاك. تشوف l'esprit كيما وقت الثورة هذاك تاع اللي يجري وراه العسكر تاع فرنسا يخبيوه في الدار، même نموتوا كل معليش، l'essentiel البلاد كاملة والشعب كامل تدي استقلال. حنا هذا هو l'esprit اللي خاصنا في بلادنا حنا. Donc مهما تزيد لنا الصوارد والغاز ومهما، ما عندها حتى معنى، لكن القلوب في بيناتنا والناس هذوما ما تصفاوش. Bref، رحت لبعيد خلاها tellement القلب معمر. Bref، donc كان الاقتراح مليح، بصح مازلنا ال niveau هذا ما وصلنا لوش. ان شاء الله فكرة روعه، بصح ما احنا نبداو الصح. احنا نبداو. Déjà واحد بعث لي قال لي وعلاه في la compile ما حطيتوش ولاية فلان، وعلاه ما حطيتوش تحطوا في الولاية ديك وما تحطوش في ولاية Alger، وعلاه ما حطيتوش Alger؟ ما نقدروش في سي دي واحد نحطوا 48 ولايه، impossible، c'est impossible. 48 track impossible. نقدروا نديروا MP3 بصح ياسر على ال consommateur، تعطيه 48 track ياسر، واش حيسمع؟ واش حيغلي؟ واش حيخلي؟ الناس تحب تسمع، دير لها une sélection. وعلاه يقولوا compile؟ C'est une sélection. اسمع اليوم هادي، غدوه نسمعك une autre sélection. اما بان ندير 48 track déjà impossible. سما هذه قلت لكم العقليات مازالت. هذه كانت فكره. الفكرة الثانيه، واحد اخر اتصل بيا من مارساي، c'est un organisateur نعرفو مالف يدير les tournées وكلش كبار، donc حاب يدير une tournée ب la compile. قال لي شتي الناس تاع la compile ولا تاع Hip Hop Mag، لموهم الكل ونروحو نديرو concert في مارساي، ومن بعديك لا صلحت نديرو واحد اخر في باري، وبعديك نروحو وين كان الجاليه، كيما نقول الجزائرية الجاليه، نروحو حنا l'Angleterre، نروحو l'Allemagne، نروحو كيما قلت لكم بلاطو راهو ساهل. بصح للاسف هذا المشكل تاعو فتنا ماذا بيا الحق déjà على الاقل دير لهم فيزا برك، ما فهمت، خلي نمنعوا le plus grand nombre، نمنعوهم مساكن، خلي يديروا مستقبل. Mais المشكلة انه ما عنديش وقت. لما قال لي وعلاه ما قلتليش قبل، قلت له بالعقل، حنا قاعدين نبنيو في الصور، حنا قاعدين نطلعوا بريكه ببريكه، والحمد لله كاينين des groupes راهم ماشيين معانا في الفكرة تاع التوحيد، خلاو المشاكل كيما نقولوا الشخصية ولا حب النفس وهذاك كل واحد. او عافس على روحه مسكريفي حاجه. معليش، واحد يكره لطفي، واحد يكره هيب هوب ماغ، واحد يكره الراب، واحد يحب يخدم ديما وحده. فكان المصلحة العامه، الناس دركا هذوما اللي تلموا معانا les groupes راهم يشوفوا للمصلحة العامه. قال واش هذه ملاحة d'abord لينا حنا tant que jeunes، ملاحة لبلادنا، l'image اللي حنمدوها يعني la société تاعنا، مادام رانا في حاله وين غير درك التفرقة والمشاكل. donc كي يشوفوا un petit groupe قاعدين يتلموا وهما des rappeurs، même لكان بيناتنا امور شخصيه، يقول لك نخلاها de côté ونشوف المصلحة العامه، l'intérêt général، على وجه ربي كيما نقولوا انها تصلح. donc هاد les groupes déjà الفكرة هذه ملاحه. وكيما قلت لكم وعلاه تاع مارساي قلت له لا، parce que ما عنديش الوقت، parce que كيما على بالكم دوك تبدا نحنا عندنا une tournée ان شاء الله في تونس، ورا les concerts تاع سوس وتطاوين. donc راح نبداو في les concerts اللي بداو في تونس. donc بالك حتى في الجزائر j'aurai pas le temps، parce que ما عيطولناش لدرك. الجزائر ديما يعيط لك دقيقة على الاخر، غدوه ال concert، يقول لك حقا باه تجي غدوه ال festival. donc alors que تونس هم قاعدين ينظموا déjà من درك. donc هذه plus كيما قلت لكم l'émission هيب هوب ماك، plus عندنا ربي يهدينا ان شاء الله اللي ربما نحضروها، نشوفوا مع حبيبنا فؤاد باش نبداو ناتاكيو le projet تاع ربي يهدينا. donc والناس كيما قلت لكم اللي بعثوا لنا les témoignages ولا حاجة اللي نقدروا نشوفوه. bref، قلت خليه العام الجاي، العام الجاي ان شاء الله. donc عندنا un projet théoriquement suspens، c'est-à-dire قادرين نديروه سهله، il suffit نلقاو le bon crew هذاك تاع اللي يتلموا فيه les groupes الكل، فلان وفلان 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 رايحين يديروا tournée في l'Europe. راح تكون الاولى، مش راح نجيبوا ناس للجزائر يغنيو، راح نديو الناس من الجزائر ان شاء الله يروحوا يغنيو، ما يغنيوش في القهاوي ولا يغنيو كيما كاينين، bon كيما الناس اخرين ساعة ساعة يتخيلوا ان نروحوا نديوكم القهاوي. لا، انا حاب نغنيو في des salles de spectacle كبار، فهمتي؟ salle de spectacle بقدرك، والناس تخش تخلص 20 اورو ولا 15 اورو ولا 12 اورو، بس تخش في مش في pub ولا في حاجه، تخش بقدرك un spectacle rap algérien، des groupes اللي عندهم déjà émission، عندهم compile، وان شاء الله من الوقت يكون عندنا magazine، تعود حاجة فهمتي consistante، فهمت؟ ما نروحوش هكاك à l'aveuglette. هذه كانت فيما يخص voilà. بالنسبة la compile، باه ما نطولش، كما قلنا لكم la compile الاولى اني دايرها باش نديكوفري les problèmes. الثانية هي ان شاء الله اللي تكون يعني مش جاده، والثانية هي اللي مبازين عليها، اللي حتخرج في رمضان ان شاء الله، deuxième quinzaine تاع رمضان. الاولى رانا نديكوفريو كيف دركا، bon لمينا les groupes الحمد لله. Le problème الاول c'est que les groupes يبعثوا لي par exemple les titres تاعهم en MP3، la qualité تطيح. حنا ماذا بينا تكون WAV. معليش، هذا problème، معليش، دركا on n'a pas le temps. المشكل الثاني la jaquette، رانا حاصلين درك في la jaquette، دركا نضيعوا في الوقت. normalement la jaquette وجدت مثلا السمانه اللي فاتت، normalement السمانه هذه يخرج l'album، ça y est خرج l'album، تهنينا، نوكلوا شهر وشهر باش نبداو الثانيه. حنا لا، درك حنا تعطلنا، ونشكرهم كيما بيسكوس و d'autres groupes قاعدين يبعثوا لي، بصح c'est مازلنا ما تهناش على واش راح نديرو. المهم هذا problème. donc la jaquette تاع رمضان لازم تهلاو فيها من درك، تهلاو فيها من درك باش تكون ساجه، l'impression، ال flashage، la duplication، يكون كلش ساجي ان شاء الله. donc هذا النقطه، هذا problème ما كنتش حاطه هنا. donc لازم نريغليو هذا ال problème تاع la jaquette. voilà les groupes ان شاء الله اللي رايحين يشاركوا. انا استنى قبل ما نسميهم، الصح اللي بعثوا البلال واللي بعثنا لهم وكان اللي عيطنا لهم في التليفون. بالنسبة la jaquette، un autre petit problème، en fait l'éditeur اللي راح يخرج لنا l'album، c'est normal راح يخسر سوارد، c'est-à-dire كيما قلنا قادرة ما تمشيش. وحنا دركا كيما قالوا جماعة صوت كرو، راهو ما عندناش un fond de caisse باه نديماريو، رانا حنديماريو بال zéro تما. donc حنا حنديماريو للف الاولى، قلنا au lieu نديماريو حنا بالخساره، l'éditeur خرجها يا خويا، ان شاء الله تمشي لك وان شاء الله تريكوبيري au moins حق la duplication وحق الواحد. بصح l'éditeur راك تعرف l'éditeur، c'est normal هو تاني خمم على روحو، قال لك انا la jaquette حنا خي تفاهمنا ما نحطوش فوتو، ما نحطو فوتو تاع حتى واحد، لا ربعة لا خمسة، باه واحد ما يقول لك علاه ما حطيتونيش انا وعلاه حطيتو الاخر وعلى لا. تقولنا ما نحطو حتى فوتو، نحطو غير لوغو تاع هيب هوب ماك. بصح l'éditeur قال لك يا خويا هادي ما تاتيريش les clients، هو ريزوني كيما قال لك هادية باش الناس تفكر باللي هادي compilation. قال لي هكا les compilations كاينين surtout في الرحبه، قال لي هاك تاع الراب كاينين، قال لي بصح حنا حابين باللي هذه هي تاع l'émission اللي شفتوها اللي فيها les groupes. donc قال لي حاب نحط la jaquette ولا la photo اللي تتحط في الشروق، يعني تصويرتي مكتوب فيها هيب هوب ماك. انا الحق مانيش نقابل نحط تصويرتي، سما ça m'intéresse pas، تسمى مشني مشتاق البوم ولا باه نحط تصويرتي ولا. En plus كاينين des groupes بالك تجينا يقول لك ولا تحطني انا وتحط تصويرته هو وتحط غنايه تاعي، donc c'est pas. هو il insiste، قال لك يا اخي انا ماذا بيا نحط التصويره تاع هادي. قال واش هذا المنشط تاع l'émission هادي اللي داروا la compile هادي برك. Donc voilà، دوك حنسمي les groupes ان شاء الله اللي حيشاركوا معنا في la première session، وان شاء الله يزيدوا يشاركوا في رمضان، ماذا بيا يزيدوا يشاركوا. Bon، عندنا فاشو من سوق هراس اللي دار الاغنية تاع هيبو ماك، عندنا لاجا من وهران هو وصحابه واسباك، عندنا ال groupe بيرات مروان، عندنا bien sûr groupe سيكاتريس، عندنا عزو هود كيلر، عندنا يوسف انتيك اللي هدرت معاه وقبل وعطانا titre، عندنا برودسون تاع بسكرا، سيستم مان تاع البرج، سبعة فلو كيف كيف بسكرا، عندنا كريم الجانك تاع سوق هراس، عندنا صوت كرو bien sûr هضرنا عليهم، عندنا ام سي مو تاع تلاغ، عندنا فيس تو فيس تاع باتنا، وعندنا بيسكوس تاع بسكرا. Voilà، هادي les groupes اللي c'est pas جماعة les meilleurs groupes في l'Algérie، لا لا لا، c'est compile برك، حنحطو فيها quelques titres، واحد يعدي في الراديو، واحد ما يعديش، واحد. Bon، bien sûr كاين un titre تاعي اللي ان شاء الله دوك نخدمو ونعقبو ان شاء الله في نسمه le 21 ان شاء الله، باش يدير شوية la promo ويبوسي شوية السي دي، باش يعني تكون voilà، c'est la promo، يعيطوا لها la promo. Donc voilà، y a des groupes كيما تاع السبعة فلو، خيطنا un groupe شوية قاصح، donc اسمه بلا بسبة واش. Voilà، كان سيستمان كيف كيف، un truc un peu social يحكي على التهميش، بريتسون كيف كيف un truc يحكي على الهيب هوب، فاشو عم بنا لاجا سيكاتريس مع اغنية بالك مشكم متعودين خلاص تسمعوا سيكاتريس يغني ب la manière هادي، donc c'est innovation جديده. Donc انا je pense c'est le tube، انا بالنسبة ليا c'est le tube اللي راح يدير حاله في les radios. Donc j'aurais bien aimé نخليه رمضان، بصح قلت لا، tellement عجبني خليته. لاجا وكيف كيف مع اغنية انا عروبي، هذوما انا عروبي عم بالي بها كي نعقبوها لهنا في فرنسا في بور فام، ولا نعقبوها في غازيل، ولا نعقبوها في les radios هذوما تاع la communauté، عم بالي دير حاله parce que قصبه وبندير و style جديد تسمى. Donc y a beaucoup. كاين عزو هود كيلر اللي داير buzz كبير بالكليب تاعو تاع وين كنتي. يعني تسمى y a des avantages في كان حبيبنا عدوله تاع ديزر بوي، اتصلنا به 20 خطره وحكينا معاه في التليفون، بالك راهو محكوم ما قدرش يبعث لنا ال son، ولا حنا نستناو لدركا، on a rien reçu، donc بس تقفلنا la liste. Bref، حبيت نقول باللي الناس اللي بعثوا لنا ومازلنا ما حطيناهمش، ما كان لا يتقلقوا يقول لك علاه ما حطوناش. رانا ناويين ان شاء الله كل شهر ولا كل شهرين نخرجوا compile avec des thèmes. قال واش رمضان اي باينة حاجة على رمضان، يعني que ce soit على الخير ولا على n'importe quoi، المهم dans l'esprit، وحاجه على la drogue، ومن بعديك حاجة على hardcore، ومن بعديك حاجة ego trip، وعلى لا حاجة hip hop 100% hip hop، ونخرجوا des thèmes و des groupes يبارتيسيبيو بالشي اللي كان. Bien sûr انه تكون شوية la qualité عم بالنا تكون معتبره وتكون voilà. هذا واش حبيت نقول لكم. Donc les groupes هذوم اللي سميتهم sans complexe ولا بلا، انك تعرفوني يعني ما عنديش مشكل، لكن واحد فيهم ما تساعدوش الفكرة انه تصويرتي في la jaquette ولا ما تساعدوش. كاينين des groupes يقول لك ماشني حاب نكون في la compile اللي فيها ال groupe الفلاني، كاينين بالك ناس هك. لكن واحد ما تساعدوش يعيط لي ولا يبعث لي mail ولا يقول بلال، قال واش يا خويا ما تحطونيش في la compile هادي، خاطرك فيها ال groupe الفلاني ما نحبوش، ولا خاطرك فيها تصويره لطفي ما تعجبنيش، ولا مشني حاب نكون انا تابع للحصه. Voilà، هذوما normalement حسب ما حكيت مع بلال وحكينا مع اغلبية منهم راهم قابلين، باش ما نخلقوش يا جماعة كيما نقولوا. Voilà، حبيبنا بركان انا بعثت لنا، بصح la qualité ما كانتش. يا اخي بركان مدعي عليه ب la qualité، حبيبنا بركان مسكين يا اخي حاله. بعثت لي غنايه وملاحه وكلش، بصح la qualité تاعها par rapport تما كي تحطها مع qualité واحد اخرين تبان طايحه. عييت نغونفلاها بصح تتساتورا و les sons ما يخرج جديد. ان شاء الله parce que تابع الالبوم تاعو جديد، بالكش مازال ما ماستريزاش ولا حاجه. Donc ان شاء الله هو عاودنا بالمواضيع تاعو اللي تعدي في رمضان، donc ان شاء الله يدير لنا حاجة على رمضان. Voilà، ما تقلقوش علينا، المشروع راه ماشي. La compile ان شاء الله نسنا في la jaquette بركا، sinon تخرج au bout de 10 jours تخرج، y a pas de problème. ان شاء الله بركا كي تخرج نطيحوا في le prix اللي حابينو. Donc انا le 26 نتلاقى مع ال directeur تاع l'ONDA باش يريقل لنا ال timbre، باش ينحينا على الاقل ال timbre. الوقت راح ويجري، j'espère بركة تردونا، وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.